والله لو قابلت هذا الدكتور لا أقبل رأسه تقديرا للشيء اللي سواه. هذا الدكتور فخر لأبناء هذا الوطن العظيم، بل وفخر لكل مسلم شريف على هذه الأرض. طبعا القصة حقيقية ولو كانت قديمة لابد أنها تكرر ويسمعها كل جيل حتى تنغرس فيهم هذه الصفات الحميدة. طبعا الدكتور سعيد القحطاني من عندنا من جنوب المملكة العربية السعودية. هذا الدكتور يوم من الأيام دقوا عليه المستشفى: يا دكتور سعيد في طفل في حالة حرجة جدا جدا ولازم تجي تسوي له العملية. فقال لهم تمام أبشروا وقفل الاتصال. فجاء الدكتور المستشفى لكنه تأخر لدقائق بسيطة. فمين واجهه هنا؟ أبو الولد. فأخذ يعلي صوته: يا أخي لو ولدك ما كان تأخرت لو دقيقة واحدة. المهم قال له آسف وحقك على راسي، ودخل غرفة العمليات. تمت العملية بفضل الله بنجاح. وشوفي هذا الطفل، فريق العمل بعد العملية خرجوا للأب اللي سوته خطأ الدكتور سعيد، ترك جنازة ودفن ولده عشان ينقذ ولدك. يا الله. فهنا انصدم هذا الرجال واخذ يعتذر من الدكتور سعيد، والدكتور سعيد هذا شخص نبيل فقبل اعتذاره بكل أدب وطيب. فأسأل الله أن يكثر من أمثال هذا الدكتور.